وليدي كان لاباس عليه، كان عندي، كان يقرا dans une école privée، لاباس عليه، ما خصو والو، عايش خير من الناس. درت له في الدنيا دنيتين، عاودت له دارهم، عاودت له كل حاجه، ما خليته حتى حاجه، les voyages، ياكل مليح، يشرب مليح، يحوس بالشوفير تاعو، كان عايش la belle vie، الحمد لله، وربي شهيد على ما اقول. هذا ما كان، c'est tout، لا حول ولا قوة الا بالله. Mais bon، تصرا. يقعد مع خاوتو، حتى يقعد مع خاوتو، حتى يقعد مع خاوتو. ديري حياتك، تزوجي، شوفي حياتك وبنتي، وخليه يعيش مع خاوتك، وخليه قاعد عند بابا 3 ans. هذا ما كان، c'est tout. واش عم بالكم؟ واش عم بالكم؟ واش عم بالكم؟ واش عم بالكم؟ هذا ما كان.